السلام عليكم. اليوم راه غادي ندير مع واحد شي وحدين برسطين في فيسبوك، كيقول لك باغيين يديروا التحدي. انا غادي ندير معاكم التحدي. انا ولد مدينة سطات، ما عندنا لا بحر لا واد. الواد بعيد منا بشي 70 كيلومتر او 60، هو واد مربيع وسد المسيرة وسد الوحده. المهم ما علينا، ماشي كتقولوا ولاد السطات ما تيعرفوش يعوموا ولا ما تيعرفوش يديروا شي حاجه. انا كنتحدى اي واحد اللي هاد النواحي، هاد المناطق هادو. كاين شي وحدين في فيسبوك كيقول لك حنا ما كيتحدانا حتى شي واحد في العومان وفي شي حاجه. اي واحد بغى يتحدى معايا مرحبا. انا ولد مدينة سطات، هذه هي القناة ديالي. اللي بغى يتحدى معايا نتحدى انا وياه. يعني انا كنوصل هذا ال message للناس اللي باغيين يتحداو. كاين شي وحدين حنا قال لك حنا كنعرفوا نعوموا في المنطقة ديال الواد، ديال المشرع، ديال المهم الواد بصفة عامة او حتى البحر. شي وحدين كيقول لك حنا ولاد المون، ولاد البحر، ولاد كذا. انا غنتحدى اي واحد اللي بغى يتحداني مرحبا، وانا نتحدى اي واحد. غنجيبوها من جديده لسيدي رحال la ligne وحده، يعني من جديدة لسيدي رحال نجيبوها la ligne وحده، بلا les palmes بلا والو، يعني غير الشورت بوحدو. ما كاين لا لبسه ولا شي، لا حتى شي cabine، لا حتى شي حاجه، ما كاين والو. يعني اشنا هي؟ غير شورت من جديدة نخرجوا في سيدي رحال. انا كنتحدى اي واحد، انا ولد مدينة السطات، اللي بغى يتحداني مرحبا، نتحاد انا وياه. ماشي شي شحال من واحد تيقول لك حنا، حيت حنا كنمشيو حنا لجديد، كنمشيو حنا للواد او نمشيو لجديده او نمشيو للمحمديه او نمشيو لشي حاجه، كيسمعوا حنا ولاد السطات ديما كيحتقرونا، ما كيقولوا راه ما كيعرفوش يعوموا او راه ما كيعرفوش كذا او لا شي. ميتناجر هضرتي معاه ولا شي حاجة تيقول لك وعندك هنايا وعندك هنا وكذا، نتوما علاش من البحر؟ واش البحر غنهزو ونجيبو؟ عندنا حنا منطقة عادية طبيعيه، فيها غير الطبيعة والغابات وكذا، ولكن العومان فرفاره كابايلا لا نشوبه. كيما بغيتي العومان مرحبا. انا نتحدى اي واحد يعوم معايا مرحبا، يعني بالشورت بلا les palmes بلا والو، غير short civil من نور راسو ديك الساعه، منها من جديدة لسيدي رحال la ligne وحده، خط واحد خلاو الناس خط واحد. وديك الساعة نحطوا عليها ال paille، نحطوا عليها ال paille شحال ما بغا، نحطوا عليها ال paille aller، ماشي نديرو aller-retour، direct نفطروا في جديده، نتغداو في سيدي رحال. اللي بغى مرحبا، الفيديو محطوط في القناه، واللي بغاني مرحبا على الراس والعين.